حرامي يا لص. يا بلا اخلاق، يا بلا مربى، يا بلا تربيه. ما انا ما انا ما انا شو ما انا ما عم معي. لا ما انا انت شو؟ انت بلا مخ، انت بلا اخلاق، بلي يسترك ستر. وليه؟ ولا منين جايب ارقام الخزنة؟ من الماما. من الماما؟ ولك بلي يسترك ستر انت والماما. طب بابا مش بايدي. طيب يا بابا مش بايدي يا بابا. بشو يا بابا؟ باجرك؟ لا بس انا جعت يا بابا. حاج حاج انه جعت يا عم، شو عليك بلا اراده. بس كتشي. لا ولا نص كتشي ولا نص كتشي. يا جيعان يا جيعان، هالضيق اللي عاملين لك اياه بالبيت. طب لحظة بس لحظة. ولا نص لحظة، الك الك عضة صغيرة. لا اوعى، ولا عضة ولا كتشي ولا شيء. يعني جيعان، الضيق اللي عاملين لك اياه بالبيت. لازم يكون جسمك نحيف مثل جسمي. يلا عوض النوم، عوض النوم، افتح ايدك، عوض النوم. تو عليك بلا جنس الإرادة، ما في جنس للإرادة. شو بعمل؟ كهرباء للخزنة؟ بركي اغتص بالنومة أنا. أحلى حل بلكم شو هو؟ باكلهم أنا.